اهلا وسهلا. طبعا اليوم جايين الى كهف سعال كذا، هايك خفيف لطيف وبسيط، نغير من الجو شوية ونقرب النزول في الكهف. طبعا اول مرة اجي الكهف. مش مشكلة الحين، ما تعرف مش مشكلة. ثنتين هنا عادي، امسك. زين بغيت تخف خلاص زي كذا، صار بريك واحد. طبعا واخيرا جينا هنا هذا كهف سعال لأول مرة. طبعا ان شاء الله نازلين. لك عبود، لك وحش يا اخي مرة. اليوم هشام ناوي علي نية، ما اعرف صراحة، ما سويت الا شيء، لكن علمني ان اكون ضارب بريك نص الكهف، وبعدين قال لي تتغير من حبل لحبل. الله يعين بس. اصلا نضبطها يعني. اوكي روح. لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف. شوف ذا شوف ذا شوف ذا شوف ذا. لا تخاف. لا تمسك شيء. طب هشام غصبا عنك تنزل، جاي هنا غصبا عنك، تصيح ما تصيح تنزل تنزل. ضايق مالك حكومة خبر حكومة. ونس قص تصيح. اوكي الحين وش تسوي؟ طلع يدك كذا، طلع يدك طلع يدك طلع يدك طلع يدك. ايوه بطل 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 يدك بطل يدك بطل بطل يدك بطل. عايش. نزله خلاص نزله. ايوه نزله. ايوه نزل ظهرك نزل ظهرك. ها كيف اسوي؟ نزل بعد بعد. الحين حط سنة رجلك تحت. نزل شوي ظهرك كذا، نزل. ايوه اعطيه شوي حبل كذا، انزل بريك. اوكي بطل يدينك. اوكي ياكم نزل ولا علم بعد. لا تسوي. ها؟ لا انت روح هناك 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 عند هذي عشان مرة تجي. رجع ظهرك بعد رجع ظهرك. باتمان شفتوه؟ طبعا جه الحين باغي يورطني. ها شوف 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 الحين باغيني ينتقل من هالحبل الى الحبل الثاني. الله الدنيا غبنة. لك لين من هنا ما تروح القهوة موجودة. القهوة موجود مرة والطحين وهنا التمر. اقسم بالله تطبيق. اقسم صديقي. الله صبر